السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله كامل تكونوا بخير حبيباتي. اليوم جبت لكم une غوسيت بزاف خفيفة وبنينة تاع لو بسكوي مغبري. Qu'est-ce qu'il faut pour notre biscuit؟ نديرو 5 بيض، on sépare les blancs على les jaunes، نطلعو les blancs مع une pincée de sel، نضربوهم مليح حتى اللي يجي متماسك على هاد الشكل. كي ندورو الريسيبيون تاعنا ما يطيحش، ça veut dire c'est bon il est bien. نديرو لو فيغ تاع السكر، ان فيغ دو سكر، نديرو غير بشويه كلشي، كاع المكونات تاع هاد البسكوي اللي نديروهم بتي بتي غير بشويه، نديرو غير بشويه حتى اللي نكملو كاع لا كونتيتي تاع الكاس تاعنا. فوالا نضربوه مليح حتى اللي يذوب لنا السكر وحتى تضاعف الكميه. فوالا ونزيدو لو جون، لي سان جون، ميم لي جون دوف نزيدوهم حبه ورا حبه، ما نديروش كاع لا كونتيتي، نديرو حبه نخلطوها مليح، نزيدو لا دوزيام لا تروازيام اكسيتيرا حتى اللي نكملو لي سان جون دوف تاعنا. فوالا كملنا كاع لي سان جون تاوعنا، تولي عندنا هاد لا تيكستور. ابري نزيدو ان فيغ دويل موان ان دوا، ان فيغ دويل موان ان دوا، نقلعو منه ان دوا، كأس زيت ناقص ان دوا. نزيدو تاني غير بشويه زيت حتى اللي نكملو لو فيغ تاعنا كيما راكم تشوفوا. ونديرو ان دومي فيغ دو لي، نصف كأس حليب، تجي لا كونتيتي ما شاء الله، يجي كبير، يجي هشيش من الداخل، يجي خفيف من الداخل، مي لو فوليوم يجي كبير. ونزيدو كاس ونص تاع فرينه. في الكاس ونص تاع فرينه هادو بيان سور لازم نغربلو الفرينه توجور نقول لكم. وكي نديرو الفرينه صاي ما نديروش لو باتور، نستعملو سباتول من الفوق للتحت، ندخلوه غير بشويه من الفوق للتحت، ونزيدو مع لا فارين لوفور شيميك ان ساشي ادمي، نزيدو ان ساشي ادمي تاع لوفور شيميك ولا فاني بيان سور ما ننساوهاش، une cuillère de vanille، un sachet et demi de levure و un verre et demi de farine. نغربلوهم كاع اونصومبل ونديرو على هاد الطريقه من الفوق للتحت. كيما راكم تشوفوا نصفوا كاع الكميه تاعنا. نزيدو دومي ساشي لي بقى والفارينه ونخلطو توجور من الفوق للتحت. لازم نخلطو تاني، نخلطو غير بشويه، ما نخلطو مليح، لازم لا فارين ما تقعدناش حبيبات، ما تقعدش هكاك من تحت، لازم نخلطوها سينو ما ينجحناش لو بسكوي تاعنا. ما تنسوش تشعلوا لو فور 180 دوغري من الفوق ومن التحت، نشعلوه مقبل. نكملوا لا فارين تاعنا على هذا الشكل.
شوفوا لا تكستور كيفاه تجي. نزيدو نكملو كاع لو فيغ تاعنا. هادي سي لا فاني، ونكملو لا فارين اللي راهي باقيه في لو فيغ. كملنا لا كونتيتي تاع لا فارين تاعنا. نخلطوه مليح. نديرو لو زيت دو سيترون. هذه شاهيناس اختي راهي دير في لو زيت دو سيترون، هي خاطيها لا كويزين. Alors après les درنا لو زيت دو سيترون نخلطوه بيان سور et on sépare la pâte en deux. نديرو لا موتيي الاولى نديرو فيها دو كويير دو فارين مقبنين معمره، الكاس معمر. نديرو 2 مغارف فارينه كبار في النصف الاول، والنصف الزاوج نديرو فيه 2 مغارف كبار تاع كاكاو. صافي الاول نزيدو فيه لا فارين والثاني نزيدو فيه كاكاو. هذا لا دوزيام كويير. نخلطو توجور من الفوق للتحت، كي لا فارين كي الكاكاو، توجور نفس العمليه من الفوق للتحت، ولازم توجور نخلطو مليح. ولا لوفور نوصيكم ما ديروش 2 ساشي، 1 ساشي دمي باش تجيكم مليحه. نخلطو على هذا الشكل النصف الاول، والنصف الثاني نزيدو له كاكاو، 2 كويير كبار تاع كاكاو توجور نغربلوهم. بدات تبدل لا كولور تاعنا. نزيدو المغرف الثانيه، نزيدو الملعقه الثانيه. شوفوا لا كولور كيفاش بدات تبدل، سي بون ولا تولي بلو فونسي حتى اللي تولي لنا مارون. وما نديروش الكاكاو نوار، كاين لو مارون كاين نوار. لو نوار عنده ان غو فور، ما كاش كيما هذا لو مارون. فوالا نكملوا لا كونتيتي كاع تاع الكاكاو، نخلطوه مليح. شوفوا لا تيكستور كيفاش تجي، ما يجيش يبان ثقيل بصح هو ماشي ثقيل، تجيك شغل اون موس، يجي خفيف، تجي هاد لا تيكستور يجي بزاف خفيف وبزاف بنين. فوالا نديرو شويه زيت في المول تاعنا، ندهنوه، نزيدو ندهنوه بلا فارين، نزيدو بليتو نرشو له لا فارين باردون. نديرو لا فارين تاعنا في لي كوتي، في الوسط باش ما يلصقناش. انا لو مول اللي درته هذا يلي فريمون كبير،
باش ما تطلعليش بزاف، باسكو كي ديري في الصغير فريمون تجي بزاف طالعه، وانا ما نبغيهاش كي تجي بزاف طالعه، جو بريفير نورمال. ديجا هذا كبير وتجيني فيه طالعه. نديرو لو بلون هو الاول ونديكورو بالنواغ، فوالا، ونديرو الشوكولا. يجي كيما راكم تشوفوا هكا. الفوغ كيما قلت لكم تشعلوه مقبل، نشعلوه على درجة حرارة 180. شوفوا كيما راكم تشوفوا نديروه في الفوغ تو سويت. ها هو الشكل تاعه النهائي ابخي لي طابلنا. خليته برد شويه ودرت له شويه كراميل. تزيين اختياري، تبغوا ديروا شوكولا من الفوق، تبغوا ديروا كونفيتور، لي فروي سيك، تبغوا تخلوه هكا. انا درت له شويه كراميل ودرت في نص الكوتي نواه كوكو، باسكو كاين اللي ياكل نواه كوكو كاين اللي ما يبغيهاش. فوالا، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. الى عجبتكم ما تنسوش ديروا جيم ابوني وسيوها، باسكو فريمون بنين وبزاف خفيف. شوفوا في كي راني نقسم، شوفوا كيفاش ينقسم، تالمو خفيف. جو سوي سيغ بلي يعجب كاع لا فامي تاعكم. فوالا، شوفوا كيفاش يجي من الداخل، يجي على هذا الشكل. وراه المرض، على بالكم بلي راه المرض درك الواحد ايفيتي الماكله تاع برا. نسيو نديرو كاع الصوالح تاع برا نديروهم في الدار. الى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء حبيباتي.